calmi. Ahí la gyal, dale mama. Dale, dale, don, dale. Pa' que se muevan las yales, pa' activar los anormales, y hay que se resbale, dale, dale. خالد النعيمي، وتحياتي لكل متابعينك وين ما كنت. بداية حابة لكم مرحبا، معكم سحر خليل من قناة سحر خليل. خالد، أنا صراحة صح عملت كذا فيديوهات تحديات أنا وياك وما بشبع صراحة إنه اجلدك. فاليوم رح أعطيك 3 أحكام وبدي إياك تكون كفو وتنفذ حكم واحد منهم. الحكم الأول، بدي إياك تتصل على مركز الشرطة وتقلن إنه صارت عندك عملية سرقة، وأنت بتعرف شو يعني تتصل على الشرطة، يعني هيدا الشيء ممكن يسبب بترحيلك من البلد. الحكم الثاني، بدي إياك تخون مرتك. كيف؟ بطريقة إنه بدي إياك تروح تشتري بوسة، تشتري شيء وتحطها هون على رقبتك، نحن بنسميها هون ببريطانيا love bite. فبدي اياها مرتك، شوف ردة فعل لمرتك، رح تفكر انه انت عن جد خنتها او لا. بعتذر يمكن هيدا شوي يأثر على مرتك، وانا كثير بحبك يا مرته يا خالد النعيمي، حبيبة قلبي انت. الثالث كمان رح صعب، وبدي اياك تنزل بتياب حرمة، يعني بتياب مرة على نص السوق، وبدي اياك تمشي وتتمختر وتتدلع. ايوه يا خالد، هو ده. هدول 3 احكام، انت كفو يا خالد. وما تنسوا تشتركوا بقناة سحر خليل، بحبكم كثير. خلينا نشوف اذا خالد قد هيدي الاحكام. Bye bye. بصراحة يا سحر، أنا ماني فهمان وجهة نظرك بنوب. هذا التحدي الثاني أعمله معك. التحدي الأول طلبتي مني إنه أدق على حماتي وإلا أنا ما بقى بدي بنتك، وشفتي شو صار بيناتنا. لحد الآن في حرب باردة بيناتنا. بس هلا عم تقولي لي روح حط على رقبتك شيء أحمر أو حدا مثل حدا بنت بايسيتني لحتى نشوف ردة فعل زوجتي. انت الظاهر ما راح تمرقي الحلقة على خير. تمام، هلا صارت رقبتي جاهزة للقتل، عفوا هلا صار جاهز المقلب. وهلا اخواتي انا رايح البيت، ادعوا لي ما تتغير الواجهة هاي كلها، خليكم معي. البيت راح الا انا ما قدرت اصور vlog، خليكم معي. انا خايف من الحكي، بس الحكي خايف يصير في خربطة بالحكي، يعني عياط وما عياط. ولا انا يا سحر قد التحدي. ماشي؟ شو؟ نظرة. ليه؟ نظرة. شوفي شوفي ليش اطلع علي؟ شوفي شوفي. شو؟ شوفيهم. شوفيهم؟ شوفيهم. ما في شيء. ما في شيء، خلص وين كنت؟ انت وين كنت؟ شو وين كنت؟ كنت عم تصور vlog. هلا شو تصور vlog ما تصور vlog؟ ليش عم هيدا تركشيني شو؟ هيك؟ ليش عم تركشيني هيك؟ هيدا شو؟ ما تركشيني هيك، عم تفهم علي؟ والله العظيم بتخانق معك. ها؟ تتخانق معي والله. ايه. شو ها شو ها؟ لأنه شو بعد شو ها؟ معي تتخانق او ما تتخانق شو ها؟ شو ها؟ كنت عم صور vlog. قال vlog قال. vlog مثل ما سمعتي. وانا عم بقول ليش قد معلق بدك تروح تصور، بدك تروح تصور. ما في شيء، ما في شيء، ما انا ما شايف شيء يعني. ما انا كل هال شو شايف البقرة اصلا؟ جيب لي مراية. بدك مراية؟ ايه. روح صور. خلص اعطيني كاس مي. لك روح شو هيدي شو؟ لا تركشيني هيك. ها شو؟ ايه ايه ايه. ها شو؟ شو تكسر ما تكسر؟ لا تركشيني هيك. يعني انا بعد تفرق معي. ها شو؟ شو ها؟ اللي بعد في ما تتخانقوا ما تعملوا ما تحكي؟ ها شو؟ طيب شو هاي؟ ممكن اشوف عمرك؟ ايه قوم تفضل. تفضل شوف شو هاي. هيك قاعد يعمل لي حركات كمان مفكر حاله شغله. شو ها؟ هاي هاي صديقتي. صديقتي هلا سلمت علي، طلعت لهم الله يلعن شكلها. والله الله يلعن شكلك انت. شو؟ صديقة شو ها؟ هاي لا شيل ايدك، صديقة شو هاي؟ شو عم ضحكك انا؟ ما عم ضحكك، ما عم ضحكك. خلص يعني شو بدك؟ في بيناتنا ضحك شيء؟ لا شو زوجتي ليش ما بنضحك مع بعض؟ بالله، اللي عضل بعد زوجتك بعد اللي عم شوفه؟ شو بدك تشوفي؟ شو عم شوفي؟ صديقتي يعني ما بتعاني من الصداقة. انت بتعرف انا ما بتفرق معي لو عندي 10 اولاد، هيدا بس شوف هيك شيء بتخوني انا بدي اتركك، ما بتفرق معي. ها؟ وشو يعني شو المطلوب هلا؟ شو المطلوب؟ يلا روحي في العيد. مين يا شو كمان بيحكي؟ ما تخليني اعصب عليك. لك اتركها اتركها. ايه بدي اشرب مي. هي شو تشرب مي؟ هاتي. جاي عطشان كمان تشرب مي. والله اعطيني هلا. لك صديقتي هاي صديقتي، صدقيني انا مثل ما عم حكيكي. من وين احنا شو صديقة ما صديقة؟ شو صديقة؟ لك شو طيب شو بدك هلا؟ شو المطلوب؟ انت هلا وين كنت؟ كنت عم صور vlog. عم تفهمي؟ هلا قلت لي ما صورت vlog. ايه بس هلا فجأة صورت vlog. عم تعيط كمان؟ ايه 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 عم تعيط كمان؟ وطي صوتك في جيران. ما تفرق معي انا جيران حبيبي. لا اله الا الله يا سارة، ورب العزة. شو رد انت بتعرف شو ها؟ لك شو هاي شو هاي عم تحكي كمان؟ لا حول الله. بيجينا هيك شفايف بقرة هيدا او جحش شو شو عم تحكي؟ انا من الاخر شو بدك؟ صديقتي وباستني غيره. صديقتك وباستك وغيره وكمان عم تحكي؟ ايه شو بدك؟ انا برجع. انا شو بدي؟ اليونان عم تحكي وما حكينا شيء، ازار بتحكي كمان ما حكينا شيء، جاي عم بوزك بتقلي شو بدك؟ انا ورجيك، ها بعد جمعة اصلا رايح. هذا خلينا نشرب مي. خذ ها اشرب مي، تفضل. يلا اشرب. شو قلبي عليك؟ قاعد مع بنات وعم تحكي كمان؟ نهجم على الموت، نهجم على الموت، ولك يلي تعادينا، حنا رجال للداوة، هجنا على الفرح جينا. شو شو؟ مد ايدي عليك، انت زلمة بتخوني، انا ما بتفرق معي، ما بتفرق. جاي وحدة بيسته وعم يحكي كمان، انا برجيك اذا ما حكيت لاخوك. شو دخل اخوي؟ خليه يحكي معك على اصوله. شو كلمة او كلمتين ما بتفرق. لا اخوي ولا امي ولا ابوي، انا زلمة هيك عايش. ايه يلا اقعد لوحدك عيش مزاج. يلا تفضل. مين هالكلبة هاي؟ امتى تعرفت عليها؟ امتى؟ انا ما بحكي مع بنات. لا لا قاعد بتحكي هذا شو؟ شو؟ انا ورجيك. شو بدك تسأل؟ ما حدا بيحكي معك، لو ورجيني كيف ما بده يفرق. شو بدك تسأل؟ هات الموبايل. انا بدي احكي مع اخوك، ورجيني كيف ما بتفرق معك، ورجيني كيف ما بتفرق معك، روح انت ما بقى لك بتدقر موبايلي اصلا. ما بتدقر موبايلي. ما بتدقر موبايلي انت، انت ما لك علاقة بقى فيي. مين بدق ومين بعمل مين بسوي، انت ما بقى لك علاقة. خلص خلصي. شو ما لي علاقة انت؟ خلصي، شو زوجتي؟ هيدي بعد زوجة؟ بتعرف قيمة الزواج؟ قولي هاي للكاميرا. والله قاعدة ضرب؟ بربك ما انتبهتي؟ يعني انا بربك هلا صار لي نازل ربع ساعة بدي اروح ابوس بنت، انت مجنونة شي فيكي شي؟ ها شايفة هاي الحمرة، انا من حمرة سرقت منك، بس هلا راح حاسبك على الكفوف اللي اكلتها وكاسة المي. هلا انا بتعرف شو ضرب؟ هي ضرب لك انت تعمل فيكي. انا كم مرة قلت لك ما تدخلني باليوتيوب؟ والله انا مالي علاقة، بدي ادخلك هيك سحر، بدها شيء علاقة. هذا السحر، بدك تحكي مع سحر ما تحكي معي، فهمتي؟ سحر قالت لي تعمل مقلب بزوجتك انه على اساس وحده بايستك، جبنا قلم حمراء عملت هيك وهيك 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 وكذا. بس تعالي هون، ليش تضربيني ليه؟ ليش تضربيني؟ والله انا من الشفافه الحمارة هذه اللي بس ما اعصابك كبار. فكرت بس شي وحده افريقية. ليش تضرب؟ ليش تضرب؟ هاي خرجك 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 خرجك، اذا بدك تكون هيك بعمل فيكو اكثر. انت عامل كمان وحده افريقية لتشوف غراب اللي ماسك قاع قاع. يلا روح فيها الكاميرا ونظف عليك كاس هالمي. مي يا شباب، عندي من ورا فشفشت. على كل الاحوال ضرب على مين بده ينظف المي؟ في غيرك هون. ما في غيرك هون ولا في غيري. خرسي ليه؟ okay حبايبي، هذا المقلب طلعت، انا توقعت ردة فعل اقوى من هيك بصراحة، بس مرتي دائما يعني تلجأ لاخوي تحكي معه اذا بعمل شيء. عندي اخ انا ساكن بالسويد، عمره شيء 32 سنة، هو اذا بيحكي كلمة ما بتصير اثنين، وابوي كمان، بس هي يعني تحكي مع اخوي اكثر. فهذا المقلب للاسف الشديد الحمد لله. بس اكلنا كفوف. ليش تضرب كفوف؟ ليش؟ هيك شو تضرب ليه كفوف؟ ما اكلت اكثر كمان؟ والله العظيم لو مانك بنت، لو مانك بنت وحياة الرب يا شباب، انا البنات ما فيني مد ايدي عليهم غير رجلي، عفوا يعني ما فيني مد ايدي بنوم، فهمت شلون؟ فتاني مرة إذا تمد إيدك لكسر رجليك. عامل فيه ضرب وعم تحكي كمان؟ بصراحة أنا زوجتي ما بنزلها باليوتيوب، قليل جدا يعني غير الأوقات الصعبة، بس سحر هيك بدها. ما أنا قلت ما معقول. على كل الأحوال أخواتي لا تنسوا تشتركوا بقناتي، يلي مو عامل subscribe يعمل subscribe، وحطوا لنا like تشجيعا مو أكثر. تحية لكل شخص جاي جديد، وتحية لكل شخص متابعني من زمان. وكمان قناة سحر خليل، YouTuber لبناني، لبنانية مبدعة، مبدعة بكل ما تعنيه الكلمة. راح نعمل تحديات دائما متبادلة على قناتي وقناتها، وبالإضافة للسكتشات على الفيسبوك. تابعونا على الفيسبوك وعلى اليوتيوب. قناة سحر بصندوق الوصف، تضغطوا تحت بصندوق الوصف تلاقوا قناتها، وهي أول تعليق، اضغطوا على اسمها بتصير عندكم قناتها. اشتركوا بقناتها، لا تخجلوني، واكتبوا لها نحن رجال الهيبة. السلام عليكم. أنصح الخبراء اليابانيين باتخاذ الإجراءات التالية: subscribe، like، comment، favorite.